والالوان. الاخوان السلام عليكم وعيد مبارك. هنايا كنت معول غادي نعيد نهار الاثنين. واحد المغربي تيقولوا لي خليل فلوغ تيعيش فيك الدولة ديال parler français، هو اللي عيط ليا قال لي مبارك العيد. انا عيط لي واحد من الميريكان قال لي مبارك العيد، قلت له شنو، قلت له شحال كلتي فيه؟ قال لي كلت فيه يومين لانه كان مريض. ولكن قال لي قلت له واش معايا؟ قال لا غادي يعيدوا على السعودية. ايوا علاش داير شي سعودية؟ هو عيط لي مول فرنسا، من فرنسا قال لي مبارك العيد، وقال لي راه قالوها. شكون اللي قالها؟ ما نعرف. ايوا هو انا التقليد عليه، على خليل فلوغ، خليل بلوغ ولا خليل فلوغ، تيقول مسمي راسو فلفل هذاك. دابا الذنوب هو ياخذ الذنوب الى فهمتي. فلهذا انا من هذه الجهة ولا من هذه الجهة الاخرى عيد مبارك وعواشر مباركة. هو انتم انا حنا قولوا لنا مبارك مسعود، رجعنا للبلاصه ديالنا. رجعنا كنا بحال اللاجئين، فهمتي، مرة هنايا مرة هنا جينا هنايا. ها انتم تشوفوا، الانسان هو اللي يبقى في صباغتو، الانسان هو اللي يبقى في صباغتو، فهمتي، يبقى في الصباغه ديالو. فهمتي، احنا ما تنافقوش، واش عباد الله على دولة، واش عباد الله هاد الدولة رئيس الحكومة ووزير الظلم ما تعرفوش يصليو، ما تعرفوش يتربعوا. انا قلت لكم بانهم صهاينة وهادو بغا يصهينوا لنا الدين ديالنا. ساعة محمد السادس عاق به، قال لي ها رجع. وهذا اخنوش فيما تنشوفو في الجامع تنشوفو واحد مع رجليه مع هذا ما يعرفوا. شوف هنا هذا اسمه هذا محمد السادس قرا في الجامع. انا باقي عاقل على الحسن الثاني، قال لهم ولادي والله ما يدخلوا المدرسة يمشوا للجامع. هو واختو مشاو تيقراو في الجامع، هذا هو خوات هادو قاري في الجامع تيعرف كيفاش يتربع. ولكن هاد الشيء هذا الصهيوني ديال تفراوت ولد مول البومبا، حكي ولد مول البنكه وكاين ولد مول البومبا. شوها عباد الله. والاخر مريح اللور وهز رجليه بحال خصو شي واحد يطهرو. هذاك اسمه اش يقولوا ليه، هذاك وزير الظلم، عرفتي مريح في اللور من اللور الحيط وهز رجلو. واش هذا يكون ما طهروش. ودابا انتم دخلنا عليكم وجه الله. خلي بعدا نقول لكم مبارك مسعود. شناهي؟ الله يطيركم ويطير جميع المسلمين المنافقين. قلت لك اسيدي علاش نتكلموا دابا؟ عرفتي دابا حنايا فينا دابا عندنا دابا غنديروا المحكمة محكمة الشهادة الطبية الابتدائية. التحضير علم. ها انتم دابا غادي تولي عندنا محكمة الشهادة الطبية، لأن هاد القضاة ما عندنا ما نديرو بهم، ما عندنا ما يجيب الشهادة الطبية وصافي ويحكموا عليك بالشهادة الطبية. فهمتي؟ ايوا هادشي اللي وقع دابا الشهادة الطبية. واش انا والله العظيم الى حشمت. دابا الشهادة الطبية لان المشرع حمار. شكون المشرع؟ البرلمانيين حمير، تيمشوا للبرلمان باش يجتهدوا ويبدلوا القوانين ويصلحوا. دابا حنايا في دولة حازقة وتنصيفطوا واحد ب40 عام ديال الحبس، 30 عام ديال الحبس على والو، واللي خاون فلوس الدولة، الفلوس ديال الدولة، فلوس الضرائب، وهاد فلوس الضرائب تيخرجوا فيهم، لأننا حنايا المسلمين غير المنافقين تنخلصوا تنقطعوا من لحمنا باش نشربوا هذا، فهمتي؟ والضرائب حنا هما الوحيدين اللي تيخلص الطابله sur place. حنا في المغرب السكيريه، السكيري ماشي السكيري ديال العالم، هما الوحيدين اللي تيخلصوا الضريبة في الاول، ما كاينش. ها فهمتي ولا ما فهمتيش؟ ايوا معليش. هذاك المحامي الزملاش، المحامي اللي تيقولوا لي عبد الفتاح زهراش، المحامي العبقري ولا البقري ولا ما بحال هذا. شوف عباد الله، دابا واحد المثلي، لا حنا دولة ديال المثليين، ما كاينش العنصرية، غير من ندوروا الحيط ديك الساعة غادي نديروا لهم واحد الكوارتر ديال المثليين. قلت لك هذا واحد المثلي ما هو مغربي، ما هو جزائري، ومجوج بجزائري، مجوج براجل تيعيش في مالاكا، ولكن طيح مع الزملاش يزمله وينفق عليه. ولما ولده المربيه دار في الزملاش قال لي فلوس الشركة ما كيطبهم على هذا. وهاد السيمانة اللي فات كان في المحكمة، ديك المحكمة اللي في الغرب فين كاين الفروج، مشى تيمثل واسمو نور زينو ما جاش. دابا المحامي، داك المحامي حليم، الاستاذ حليم يسير عنده الشغل، دابا هو جا المحكمة ما كاينش، والاخر تينوب عليه الزميل ديال الذي يزمله، الذي لهم علاقة زملاويه، لان الزملاش طيح مع نور زينو، and he will do everything for him because he love his بياسه ديالو. هذا تشوف دابا، وعاد باغي يجيب وحده من دار العجزة ولا من دار ما عرفت داكشي تقول hospice، واحد يقول كيبوبه كبيرة، باش هادي عطاوه واحد تيقولوا ملي يخرجوك شي كسيده تعطوك الفلوس، ما تقول بالعربية، خد واحد compensation وطبا ليها اسمو تحفة باش يقول لها شكرا اخت كمومه ولا كيمومه ولا كيبوم. وحده تقول لها لا روتاند، ماشي القهوة اللي كاين لهيه، ماشي القهوة لا روتاند، هذه امراة منكوحه متقاعده، حتى هي داعيه الاستاذ حليم. ايوا دابا هادو تيمشيو ما تيجيوش، لان الزملاش تيجبد منهم الفلوس، هو اللي تيمثلهم. وشكون اللي تيوصلو؟ هو داك اسمو المزيد والاخر داك اللي جرات عليه مرتو مول كمامه. ما عليناش، نرجعو للموضوع ديالنا. دابا تنشوف ديك اسمها ديك هي ماشي صحفية، هي يوتيوبر وما عندهاش وقت الصحافة، لانها لا ما عندهاش وقت الصحافة، لان هي بنت درب بن جدية. فين دابا نقول لكم على التاريخ ديال درب بن جدية، ماشي سوق ماشي دابا. هذيك ما كتقول الاخر اسمو داك خوتي المغاربة، المهداوي حميد المهداوي، تتقول لي انت ولد خديشات راسك عامل غيس. ايوا دابا انت هذاك دابا هذاك وتصوري المهداوي تيعيش في واحد الدولة خارج المغرب، وتقولي ليه انت يا من الخنيشات مغيس. انايا لو كنت بلاصتو غادي نقول لك اللهم مغيس بتراب بلادي ولا مقيح بالقيح ديال الصهاينه، لان كي تمشي لاسرائيل، تمشي لاسرائيل ومشيتي لاسرائيل شحال من مرة ما جيتيش درتي لنا واحد la colonne في الجريدة، ولا درتي واحد ال programme في القناة ديالك وقلتي لنا على اسرائيل وعلى المغاربة كيفاش تيعيشوا تما، شي ما قلتي لي والو. تمشي تما باش تاخدي عطله نكاحيه على حساب الصهاينة المغاربه. تمشي تما تتلصقي. ودابا كنت، دابا انا كنت المهداوي وانت غادي يقول لك انت هو مغيس لان من الخنيشات، وانت اللي تقولي بنت درب جديه، ولكن ماشي انت بنت درب جديه، انت جيتي مع دوك العاهرات اللي كانوا يوقفوا حدا ال marché تعملوا التروطوار، وكنتي مشاركة في واحد garçonnière ملي كانوا ديك الساعة باقي الصبليون والطاليان والفرنساويين باقيين تما. نعاود لك، انا في ستي وانت ما جيتيش في ستي، مازال ما تزدتي، وكانوا تيجيو تما تيتشاركوا في appartement سبعة بهم، ثمانية بهم، وتيعملوا الدعاره، تيخرجوا التروطوار، تيخدموا في القهاوي، تيخدموا في les cabarets وداكشي، وتي ساكنين في appartement studio ولا one bedroom flat. وبقاو على خير، يتفرقوا يتفرقوا يتفرقوا، يبقاو حدا فيهم شي حاجة تدبر على رجل وتيشدوا لك المحل. دابا هذوك الاصل ديالهم كلهم ملي كانوا زوافره، هذوك حنا ولد دربنا كان ساكنين تما، عندهم ديور، عندهم les garçonnières. كاين اللي ما تلقى ال garçonnière ديالو حتى لهاد الايام، حتى تزوج، دار الولاد، ومازال تيخلص، كاين كاريها بشي واحد الثمن وتيخلص. معليش، فلهذا ما تقولش انت بنت درب بجديه، سيري سقسي طوطو ولا نقول لاختي تبحث عليك. اختي ساكنة فوق ال septième، هذا في ال septième، ال commissariat ديال الاطفال، ساكنة فوقها شحال من عام، راه ساكنة تما. الله يعفو عليها، خمسة cinquième étage، تطلع على رجليها وتهود على رجليها، ما كاينش l'ascenseur. قلت لك معليش، ايوا تقول لك ديال بن درب جدية ما درب جدية، غادي نقول لك انايا فهمتي، ما تقوليش السيد مغيس، عقلك مخك مغيس بالغيس شتي تجبديه. ولكن هذاك المجاهد، داك الشفار اللي خات ليه مرتو، خات ليه الفيلا اللي كان عطاه البصري ملي خرج من الحبس، دورو معاهم، ايوا عطاوه فيلا، وكان مجوج مع ديك ديال حقوق الانسان، هذه كانت سفيره وكانت هذا وكانت هذا، حتى هي مدوزه مدوزه ما مدوزه، مش تقولش دوزه. المراه هي التي تنكح، يكون عندها واحد النكاح actif، تكون مجتهدة في النكاح. ولكن مع هذا المجاهد مدوز 10 سنين الحبس، ما هذا تيتلصق، عايش في فرنسا، هي عايشه في المغرب، وهذا وهذا، ولكن خات ليه الفيلا لان حقها، لان المداوله ولا المداوله تقول لك تطلق، تاخذ لك المحل. هذاك مجاهد واحد الكلب ما يسواش، 10 سنين ديال الحبس، بحال الفقيه اللي تيقول لهم الشيخ اللي غادي يرضي على زينو، يعني زينو تيتمنى الامنية ديالو، هي الامنية ديالو هو يتلاقى مع داك اسمه الفرزازي ولا الفيزازي باش يرضي عليه، ومحمد السادس يعطيه الجنسيه. ملي يكون محمد السادس تسارى في مالاكا يكون عز مع الجنسيات، اللي جا حدا يخشي يدير في جيبو يعطيه الجنسيه. قال لك تيتمنى. ايوا دابا نتايا متزوج مع راجل جزائري، مزيانه، تزوج مع ولد بلادك، تزوجتي معاه، ولكن ما تعمل الخيانه الزملاويه مع الزملاش، خائن، تخون راجلك. فلهذا لا، انا ماشي سوقي، غير ما هو دابا كيما قال لهم تحفه، قال لهم تحفة غادي يدخل المغرب، غادي كاع هادو اللي ضدو غادي يخشيو في الحبس. تحفه، دابا تحفة غادي يخشي عباد الله كلها في الحبس. قال لك هذا هو الزرزوميه، هو الزرزوميه، عقلوا عليها، هذا هو الزرزوميه، عقلوا عليه. قال لك غيدخلكم كلكم الحبس، هادشي اللي قال. وهذاك اسمه هذاك الجنرال فروج، هذاك الجنرال فروج هو قال لك عنده ال dossier على جيراندو، على جيراندو عنده ال dossier، قال لي هذا وهذا وهذا، وجيراندو باسا تيشوف بهم، وهادو هادو محرشين محرشين، بحال ديك الغليظة اللي ما تشوفوش ترمتها غير par accident. هذيك المجرمة اللي دوزت 8 شهور ديال الحبس، شكون اللي قنع عليها؟ قنع عليها اخوها تحفه. هو اللي قال لها القضاة ينكحون فوق، يسردون الحكومة فوق العاهرات، ومراكش ما فيهاش اسمه هذاك، ماشي جنون، الملائكة تفرفر فوق. هذيك دخلت المغرب، قال لهم هي جاية وقنا لهم ويشدوها. كيما دار مع المديمي، قال لهم والله ويدخل الحبس ندخل معاه، مشي على قبل الزبله. شتي هذا تحفة كان يقولها، وكان تيبكي وبكى على راضيه. السيدة خلات ولدها و8 شهور الحبس ومازال تقول لي اخويا تحفه. قال لك التحفة هو اللي عابر عليكم، عابر علينا. ويلي ويلي على دولة، فهمتي؟ دابا بحال شي الهضرة تقول انايا كاين شي مغاربة ما تعرفوش علاش على ما نتكلم، وانا ما عارف علاش نتكلم. انا غير ما باغيش الحقره، الحقره ما باغيهاش وصافي. هادشي اللي غادي، ما عندي غرض لا في المهداوي لا في المديمي لا في أستاذ حليم لا تحفة لا الكركور لا هذيك ام رنيم ولا ديك الداليه الداليه ولا ما شنو هذيك. وهذه هذه اللي تتسب عباد الله، هذه نجيبه جلال. نجيبه جلال ما تحشميش، حشمي حشمي على راسك، حشمي حشمي، راه فهمتي. والله العظيم انا غادي حق دابا نسيت صاحبي راسي باقي في رمضان. لا دابا خرج، دابا انا هرب. هذا هو الكاس الاول، قول لي مبارك مسعود، ها هو هذا الكاس الاول، فهمتي؟ ها هو حنا رجعنا الحمد لله. قالوا لي، قال لي واحد السيد كتب لي مكان، قال لي الجراد هجم على المغرب. يا خويا الجراد يهجم لي، حنا انا باقي عاقل الصغري، كان الجراد هجم عليا في الدار البيضاء. هذيك الدار البيضاء باقي صغيرة، باقي فيها داك les champs، الحلاقي، الحقول واش نقول لهم هادو، فين كاين الحفله، فين كاين الكبال وكاين الخرشوف، بحال كان باقي ديك الساعة مازال ما فيهاش العمار، ما فيهاش البني. وهجم علينا في الدار البيضاء، واش درنا ليه؟ داك مول الحمص شدو وتيكويه، تيقليه في الحمص وتيبيعوا ليه في ديك les cornets، تشري بريال 2 ريال ديال ال cornet فيها الجراد تناكلوه. الله يدير من ديك الساعة ما جا للدار البيضاء. غادا تقول لي الدار البيضاء، تقول لا لا جا باش ياكل لينا اسمو تقول الفلاحة ديالنا، حنا كنا ديال امو. ها الجراد، ما تخافش اخويا ما تخافش، يمكن نتوما يهجم عليكم كندا، ولكن حنا ما عندهم يدير لنا في الدار البيضاء. ولكن واش الدار البيضاء تياكلوا الجراد؟ حنا كنا ناكلوه في المغرب، كنا الله يدير مولا كنا قدام السكويله تيبيعوا لينا كلشي داخل بالجراد، طق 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 طق. يجي الله يجي ناكلو، راه مزيان، ما عندناش الماكلة، كلشي غالي. الجراد مزيانه مزيان، فيه المنفعة الجراد. قال لي تقليه والملحه يعطيك تاكل. تحية الاخ سعدون. احنا خويا رجعنا للضفه الشرقيه. انت فين تعيش؟ الضفة الشمالية حدا سلا. كنتي غادي، لا كنتي غادي العرباوه تسمى جيتي الضفة الشماليه، ولا كنتي غادي للدار البيضاء تكونوا في الضفة الجنوبيه. حنا ما قاريش الجغرافيا، كنت نشوفها في التلفزيون. شوف فاش تعلم الجغرافيا في التلفزيون تيبان لك الرباط اكادير هنا، وكيما تبان شي امزميز محيدينا من داك الطقس. ال weather forecast محيدنا، لان داك اسمه الرمضاني ما بغاش يمشي، ودابا هادي 3 ايام وهو غايب. غادي غايب congé، غايب congé. قال غيمشي يعيد هنا العام كله هو خدام، والخدمة ما قال لنا والو، حتى الحفرة ما قال لناش وقع في الحفره، باش الحفرة يبقى يصيفط لنا الروبورتاج، des reportages على الحفره. صافي غير صدعنا معاهم ومشى، وجاتو الشكاية، وعاد وهبي تا هو دار به الشكايه، حيت وهبي عزيز عليه الشكايات، لان باغي يجمع الفلوس وما يعرفش يصلي. ولا علاش؟ لان هادو تيستهزئوا بامير المؤمنين، فهمتي؟ هادو يديروا مع الحسن الثاني، والله يدير تيحطهم مشى فوق القراعي، ما عرفتش يدير لهم. اشنو هاد القحاب؟ نقول ماشي سوقي، شنو رئيس الحكومه؟ الله ينعل دين امك ودين الحكومة ديالك، انت تخربق عليا. اش ولا قد القب قد السطل. يا وليدي والله حرام. ويومين من بعد من قبل نشوفو في السعودية لابس جلابية كحلة طاقية خضراء وتيتهارى. تيتسارى. ما درتيش السعودية، انت جيتي لقصر الملك عاد درتي داكشي يا ولد الحرام. ولكن سركم سركم يا الشميت يا الشميت. حقا اللجنة درنا واحد اللجنة اجتماعي طارئ emergency، درنا على هادشي. لأن دابا الفساد كثار. ايوا دابا ديك 7% غادي نحولوها لأن الأعضاء طلبوا رجعوها ل5 كما كانت عليه من قبل. ساعة أنايا وبعد المروكي وداك اللي نعس اتفاق، ايوا قال لي غادي نرجعوها 6. دابا 6% ديال النزهاء، كانت 5 وطلعنا ل7، اللي كتحسن الدنيا شي شوية. ساعة جا ولاد القحاب هادو الأحرار والاستقلال العصر والدسارة، ولاد القحاب ما يسواوش. وفين هو داك بركات؟ ما شفتوش واش كان يصلي ولا كان هو مخبي؟ ولاد القحاب ما كاين لا استقلال لا هو كاين استغلال. وينوضوا ولاد الحي المحمدي، حنا ولاد الحي. تصيدوا سيدكم على الفاسي، قال لكم سيروا حاربوا ما اش قال لكم؟ هو هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. كريستال بالاس ضربوا ليه فولهام في كرافين كوتيج 3-0. ودابا خليت la mi-temps. اسمها هذيك، اسمها برايتون مع نوتيغهام فورست. برايتون، حيت برايتون هي العاصمة ديال المثليين، gay boys، gay girls بحال بحال. هو نمشي بحالي، ما كنتش نطول معاكم باش ما نخسرش لكم عشاكم. هو هادشي اللي كاين. هانتوما دابا تشوفوا هذا الاخوان، من فضلكم دخلوا لهذا اسمو اكس، ها هو العنوان ديالي لورد ابي official. دخلوا لها، ها هو اكس. واللي بغى يدعمنا يدعمنا by PayPal. هاي شفت PayPal هو هذا، لان حنا ما ناخذ والو، ما كاين والو. لا نشوف نوريكم ديال الفلوس، شحال الفلوس شحال دخل. ودابا شي داك اسمو داك اللي تيعمل سكانير، تا هو مسكين، تا هو حرقوا ليه القناه. شتي هاد القحاب راه هادو Moroccan speaking قناه، هما ولاد القحاب الكبار. ما كاين غير حرق حرق، حرقوا التحفه، حرقوا كركور، حرقوني انايا، انا حرقوني شي ثلاث المرات. انا عامين ونص هذا القحاب ما كاين حرق. تا من هذا اسمه هذا اسمه ابو الضحى، ابو الضحى اش يقول؟ والو. هذا بك على السكانير وهذا حرقوا، تا هو حرقوا لي القناه. ما كاين والو. القحاب غادي نعملو فيه des réclamations، ما ديما كتتبع الصابون. نشوف هنايا، القحاب ما كاينش. نشوف هنايا، غادي نقلب عليها ونوريها لكم. هانتوما تشوفوا ال balance. ما عنديش هنا، نشوف هانتوما الاخوة، ها 17 ال pound. هذا نقول لكم transaction. هانتوما هاد ال transaction شحال مصوراه، 1 دولار، 2 دولار، و 2 دولار، جوج 13، جوج 14. هذا نصور، هانتوما تشوفوا. هذه الأخرى فينا هي الأخرى، بلا نشوف. هانتوما هذا تيك توك. اكس مازال ما لحقنا لهذاك. هو الا حاولتوا باش تدعمونا، دعمونا في هذه القناه، الله يرحم والديكم، دعمونا. دخلوا تشاركوا في هذه اكس، لان دايرين معايا ما خصني نلحق ال1000 مرجع عادي، ولا يعطي هذا يخلصوني لما ما نعرف. دابا اللي تخلصهم. نخلصهم شي 27 بونا في الشهر باش ندوز الفيديوهات. هذا نخلصهم، نبدا نخلصهم حيت ما عنديش داك ال minimum ديال ال subscriber. ملي غادي يولي عندي ال minimum ديك الساعة مبقاش نخلص ولاو هما يخلصوني. ها انتم ها ايوا هادشي اللي كاين دابا. هادو ال youtubers كنت تكلم تفرج فيهم. اسمح لي غنمشي ناخذ قهوه. علاش اخوتو هما ال youtubers باش تشجوا واحد تيرموس تقول هذاك flasque، عودوا ديروا فيه القهوة ديالكم وجيبوه وخليه معاكم. ملي بغيت تشرب القهوة شرب هذيك الساعه، حتى واحد ما تيخليو هذاك خاوية وتيمشي. وكيمشي كاين اللي تيمشي بول تسمع، كاين اللي تيمشي خرا كاع وتيخلي المشاهدين لا. وكاين اللي تيمشي هذا شنو هو. عودوا ديروا هذا، عودوا جيبوا معكم القهوة، جيبوها في التيرمو هذا، جيبوها ولا اي حاجه، ماشي تقول اش يكون في التيرموس وشربوا قدامنا. ولكن الا كنتي في تيك توك ما خصكش تبين الشراب، يكون داكشي مغلف. اما هنا هذا خاطر والو، فهمتي. فلهذا هذا فهمتي. دابا هذه نجيبه جلال، احشمي على كراك، احشمي على كراك، وانت داخله في الطلاق الخامس ولا الطلاق السادس وباقي تسبي في عباد الله. احشمي على كراك، احشمي، راه كاين الصلاة انا فهمتي. انا نتسلقن معاك لان حاقر على السيد. خلي السيد داكشي اللي فيه كفيه، خليه السيد يكون كان عنده النفس. كنا طلع الميريكان دار محامي ودعا مع تحفة تما، يخرجها معاه في المحاكم، ولكن والو، غير الهضرة غير الهضرة. ولكن يصيفط مرتو تمشي يدي معاها بلا ولادها، يمشيو يحجوا زيارة، يمشيو لديزني يتفرجوا تما داكشي ويدوزو للمحكمة. وتبقى خدام تجمع فلوس tendance، فهمتي. لا لا لا، غير فرق عليك المهداوي. الا محرجك الزملاش قول الزملاش يخرج. هذيك الزملاش هذيك الزملاش هذه اسمها هذه شنو قالت لهم؟ اسمه داك اسمه الرامين، قالت لهم les sages. واش انتيا بحال انتيا؟ الله ينعلك في هذا اليوم. شنو اليوم؟ اليوم السبت. الله ينعلك، ما تحشميش. اش ما في خبرك اش داير لمرتو؟ ماشي لمرتو، صاحبتو اللي بنات ليه ال business، كانت السكرتير، كان كلشي، وكان موعدها بالزواج. غير دخل الحكومة دار المراة الثانية وسمح فيها وهي تقتل راسها. وما كانش يخلص لها la caisse sociale. سمعتيها انا جيبه جلال، هذا الرميد اللي باك تقولي لساره les sages. اش من sage؟ اش من sage؟ كان شكام، راه عنده جوج كريمات عاطيهم ليه البصري، جوج كريمات، لانه ملي كان في الجامعة حتى هو كان بياع، لا تيبيع على البصري، تيبيع بصحابو، وهما اللي خرجوا على 20 فبراير، هما اللي خرجوا عليهم. خرجوا عند الاخرين داروا المظاهرة، وهادو القحاب قالوا حنا غادي نديروا الحكومة ديال التصالح، هادو العدالة والتنمية. القحاب ما يسواوش. وانتيا ما كتشكري في الرميد تا هو، وانتي بعدا واحد المنافق. عرفتي شنو هو الدور ديال هذا الرميد؟ ريسوني 20 خش 20 بو 20، والراديو ولا اسمو ديك الاخر، اسمو الدري الاخر هذاك الثالث اللي عفى عليهم الملك. الملك قبل ما يعفو عليهم جاب الرميد يستشر معاه. ايوا انتي تتعيري فيهم لان الملك عفى عليهم، وراه هو اللي كان هو اللي recommanda الملك، قال لي يطلقهم هذا الرميد، هذا الرميد. شتي ها انت مع الرميد، ها انت ضد بو 20، ها انت والاخر باك عليه في فيلمات، هو محيد الكيلوط، هو دير هادي، هو يحيد الكيلوط يدير، وفهمتي. هذا شتي احنا قلنا شكون هو الرميد. الرميد واحد الانسان اللي خرج على السكرتير ديالو، كان موعدها باش يتزوج معها، وعلى الاخر خوا بها وتزوج معها. مسكين السيدة هذا مرضات داكشي، وعلى الاخر ملي يجي يقلبو ما خلصش على la caisse sociale، حتى الفلوس الدفين عطاهم غير بزز باش يدفنوها. هذا الرميد ما يسواش واحد الكلب شكام ديال المخابرات، وباقي لحد الان شكام هو وعمارة. وزيدي عليهم حتى داك اسمو هذاك الصهيوني بن كيغان. جماعة ديال كلهم ما كاين لا عدالة ولا تنمية. ها هما تيشتو، ها هما شتو في الجامع، ما تعرفوا لا يصلي ولا بغا يدخلوا لي الصهيونيه. كالصهيونيه، هذا الصهيوني خطر، خطر، خطر عباد الله. واش كاين يقتلوه؟ قتلوه كينيدي قتلوه لانه كان ضدهم على القنبلة الذرية ديال ديمونه، والمغربي تصيد فيها. جا هنايا باش يشكم بهم هنايا، يبيع يقول يعمل هذا في الصحف، وصيدوه وداوه من الانجليز. بات ما صبح في طاليان، من طاليان ركبوه في الباركو وزادوا به تل ابيب. مغربي ولد مراكش، يهودي ماشي صهيوني، يهودي. الله يعمر هذا وقال مسكين مات، ما خلاوش يخرج. وكينيدي، لان كينيدي هدد داك بن كيرو اللي كان وزير الاول ديال اسرائيل، هددو قال لي هذا حبس test، حبس هذا هددو، والاخر خاف ويستقل. ولكن هما الصهيونيين والقحاب اللي فراسهم قال له واخا غير استقل ولا هاك، وما انتخبهم الكينيدي. وداز لخوه، لان خوه تا هو كان بغا يترشح، تا هو صفى ولا خوه ماشي روبرت، ادوارد، تاد كينيدي، تاد هذاك داروا لي قال لي حكا كنتي كان معاك واحد الدريه وغرقتيها في الواد تشبات بيك، غرقها تما، وسباه هو وسخوا ليه الأذى. جاب الله بقى معاهم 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 معاهم، على الاخر قال له حكا غير كسيده، هما قالوا راه قتلها وما علمش بها البوليس. هذا خرجوا على ديك العائلة، خرجوا على ولد كينيدي اسمه جون، قال له حكا طاح بالطيارة avec qui. ما عليناش، بقات غير كارولاين مسكينه هي اللي باقا. كانت سفيره اللي كان كلينتون عطاها سفيره في روسيا. انا نقول لك ما تيقوش. حقول اسمه هذا خوتي هذا المهداوي تيقول لهم اسرائيل ما اسرائيل، هادي ماشي اسرائيل، راه sioniste الصهاينة ها اللي عندك في الحكومة. سمعتي؟ وعاودوا الكركب. يلاه بسلام عليكم. الله والله العظيم اذا نحس بواحد الله باش تقول بالعربي استراحة، ارتياح. الحبيب الحبيبة اللي والفتها رجعت ليا، ما نويتها بعد رمضان، ترجع ليا. هكذا يا صحاب الطاسة احتفلوا معايا. ويوا اللي بغى يجي يشوفنا مرحبا بيه، عيد معنا شرفه. غدا ماشي في غدا، لا غدا Mother's Day. غدا غادي نديو الام ماشي الام هنايا، لا غير واحد باقي في استراليا، هذا اللي كاين هنايا غادي يدينا نفطرو ولا نتغداو، ما عرفتش كيف غيدينا. غادي يخرج مو Mother's Day، عيد الامهات، عيد الامهات. غادي يخرج. حنا كل عام تيتهلاو فيها امهم فهمتي. انا غير زايد، انا غير ال number، فهمتي. يلا المروكي قف اشنو هو؟ نشعل الضوء دابا، نشعل ديال امك. تهنينا منك هادي شهر، تهنينا منك والله، تهنينا منك. بالفاكتوره جات ناقصه العام. لا في هذا رمضان. ها انتم خو هذا هو العلوي، ها هو شتيه انتم. اجي هذاك اسمك، خرجتي الفطرة ولا ما خرجتيهاش؟ لا ما عنديش شعر. ارى فلوس البيره نخرجها لك بيره. ارى انت المروكي، ارى شحال بغيتي من لتر ديال البيره؟ نصدق راه غيجيو عندي المغاربة غدا نعطيوها لهم يشربوها. شحال اللي بغى الاخوان اللي بغى يخرج الفطرة liquide يعطيني الفلوس، نديرو الفطرة العصيريه. العصيريه الشعر هو هذا، ماشي بحال هذيك، نمشي نقود الخير سير. Ladies and gentlemen, finish your drink and piss off. الصفار يا الصفار. حاجة نديرو المراكي. يلا قربوا قف. اويلي على دولة ما حشم ما راه مشى دار certificat médical فيها شهرين. ايوا الحرام شكون اللي يخلصك؟ ها واش ديك الساعة كنا داك الشاف ديال الوزارة شكون هو ندخل ديال مول القشله، نقول ندخلوك نعملو لك formation، نعلموك self-defense. ملي تشوف المراة جاية بغات تصرفق، ها كيفاش دير له، ها يبلوكيها. المرة الثانية دير له ها، المرة الثانية you strain، المرة الثالثة ها ها، وحطوه عملها ها وبلوكيها، فهمتي؟ كانوا يعلموني في هذاك الفيلم ديال ال Kung Fu Fighting، everybody was dancing. هذاك كار دوغلاس اللي غناها كان يسكر معايا في الكاندي بوكس، سطع كار دوغلاس ديال الكاندي بوكس، والله الا كان يسكر معايا هذا بكري ملي كنا صغار كان تنبومبي لي نو على دولة.